آه آه. It's a long time ago. آه. هادي أخيب إحساس في الحياة، أخيب إحساس في الحياة هو فاش كتبدا شي plan وكيطلع لك في راسك، فهمتي؟ تكون متحمس في البداية شوية أنك بديتي، من بعد كيطلع لك في راسك كيفاش لا والو، ما تفهمتليش هاد اللعيبة هادي، فهمتي؟ ما وحاول أنني نعبر بأي طريقة باش نوصل هاد الفكرة هادي، ولكن المهم أنا كتجيني في شكل، فهمتي؟ ما علاش كنملو دغيا في الوقت هادي، في الحياة هادي، في هاد ال période بالضبط ديال هاد العصر هذا، دغيا كنملو من الحوايج، فهمتي؟ دغيا كتبغي دير عاود شي حاجة أخرى، تصنع شي عجب، فهمتي؟ ما كتبقاش متشبت بواحد اللعيبة بالضبط وهذا، فهمتي؟ كنت بغيت نصور واحد الفيديو هذا النيش ديالها. المهم كان بالي بلي غادي نبدا ندير كل جمعة ولا سبت فيديو في هاد la chaîne هادي، ولكن كنكون جالس مع راسي كنبدا نفكر، كنقول what I am doing right now، شنو كندير زعما، وشنو دابا بحال قلتي شنو هي الرؤية المستقبلية ديال هاد ال content اللي كندير، كيفاش نقدر نكمل فيه، فهمتي؟ يعني الانسان كيخصو واحد اللعيبة اللي تخليه بحال شكل ديال motivé باش انه يكمل، فهمتي؟ بس راه جاتني في شكال دابا انني نبدا انني ندوي بالدارجة عاود، فهمتي؟ السيمانة دابا ديال l'anglais دغيا كتجيك في شكال، فهمتي؟ بس الا بغيتي توحش الدارجة vrai، حاول انك تغبر عليها شوية، فهمتي؟ ندوي بشي ابجدية ولا شي لهجة أخرى، هرب مهم على ديك اللغة زعما الدارجة ديالك، فهمتي؟ يعني دابا أنا أي صانع محتوى ولا أي واحد باغي يبدا شي plan في يوتيوب، normalement خاص تكون عنده واحد الرؤية في البداية، ولا واحد الرؤية ديال شنو الهدف من هادشي، وفهمتي ما علاش غنكمل، فهمتي؟ هذا هو ال plan. So هذه هي التلفة اللي كانت شداتني أنا، زعما شداني أنا ديال علاش غادي نكمل، فهمتي؟ خصوصا أني وليت خدام على جوج ديال شي ماشي غير هادي. So وليت كنتري هاردي في هاديك ديال l'anglais على هادي هكاك، فهمتي؟ ما حسيت براسي أنني كنرتاح في الإنجليزية أكثر، وهنايا كنبغي نتشيلها، فهمتي؟ كنتشيل مع بنادم اللي طالع عليه الحياة في راسو، فهمتي؟ هو اللي بغيت أنا يكون معايا أنا، فهمتي؟ بنادم خاطر و ما كيفاش غادي نشرحها، ما doesn't give a fuck العالم وكاع هاد الكون هذا اللي بغا يطرا يطرا، فهمتي؟ يعني ماشي بحال شحال هادي. وهاد الموضوع هذا كنت درت عليه فيديو بالنسبة بالإنجليزية ديال علاش سميتو حنا ال génération ديال التالية، المهم هاد ال génération دابا الشباب ديال دابا هذا ما عندناش واحد الرؤية، ولا ماشي ما عندناش، ولكن ماشي بحال شحال هادي، فهمتي؟ أن ديك اللعيبة ديال أنك تخدم على واحد ال achievement، واحد أنك تبغي توصل لواحد الحاجة، ومبقاتش ديك ما بقاتش ديك الحماس ديال شحال هادي. يعني كتشوف بحال أن كلشي دار، فهمتي؟ ما غادي يفهمني غير هادوك اللي كيصنعو شي محتوى ولا كيديرو شي plan. شوف راسك راه، فهمتي؟ ما You need time، فهمتي؟ داك الوقت محال واش يكون، فهمتي؟ يعني كتبقى موسوس مع الماء. So انا الحل ديالي في هذا ال plan هذا هو انني نلقى واحد ال content، واحد المجال، واحد اللعيبه. واخا انا عاجبني هذا، فهمتي، انني غير كنخوي الافكار، راه شي حاجة زوينه، ولكن خاصني نلقى واحد ال plan اللي غادي نبدا نديرو كل مره، فهمتي؟ يعني هاد الجواب هذا ما غاديش نلقاه دابا normalement، فهمتي؟ ما غاديش نطيح عليه دابا. يعني غادي خصك تصبر وصافي. اي صانع محتوى ولا اي واحد باغي يبدا شي plan كيبدا بحال هاد الشكل هكا، فهمتيني؟ هذا هو ال plan. So anyway، معليش، يكون خير، فهمتي؟ ديما كنكون فاش كنطيح في هاد الحالة هادي، شنو كندير؟ كنحط واحد المبدا قدامي ديال اللي بغا يطرا طرا، فهمتي؟ اللي بغا يطرا يطرا، اللي جات مرحبا، فهمتي؟ ديك اللعيبة ديال كتفرج زربيتك وكتسنى، فهمتي؟ يعني ديك اللعيبة ديال مالي علاش غادي نفكر، علاش غادي نفكر، علاش غادي نخطط واحد التخطيط مدقق، علاش، علاش، فهمتي؟ علاش، ديما علاش كتكون حاصله لك في دماغك بدون واحد، فهمتي؟ يعني انت normalement الا بغيتي ترتاح نفسيا، ديك اللعيبة ديال حيد عليا، ديك اللعيبة ديال تبدا تفكر في plan، تبغي تخطط، تبغي توصل لهادي، fucking shit. شنو هي fucking shit؟ Vraiment، واخا ما عنديش مع français، ويني راه vraiment كنشوف بوانات، كنشوف بعض المحتويات اللي كيبيعوا الوهم، فهمتي؟ كيبيعوا الوهم للدراري الدريات، فهمتي اش بغيت نقول لك؟ قدم لي هذيك الموسيقى الله يحفظك. هاد ال style هذا I think انا هو الاول واقع اللي غنبداه في المغرب، ديال انك دير موسيقى بهاد الشكل هكا وكذا. انت وجد لي هذيك الموسيقى الله يحفظك. شوفوا هادي واقيلا زوينه. نزيدو شوية في الصوص. لا، نقص نقص. Okay صافي، خليها هنايا. فين خليناها؟ هو كنشوفو بنادم كيبيع الوهم بدون بلا تخمام. كنشوفو بنادم كيبيع الوهم وكيبقى فيا الحال انا فاش كنكون انا فاهم القالب، فهمتي؟ كتكون فاهم القالب ولكن ما عندك ما دير، فهمتي؟ كتلقى الارقام عندهم، عند دوك الناس اللي كيبيعوا الوهم، فهمتي؟ انا شخصيا ديك اللعيبه ديال كيفاش غادي نوصفها، ديك اللعيبة ديال نحلم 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 ولا نموت ونطيح ونوض على شي لعيبه، لا كتجيني bullshit، فهمتي؟ هادي كنت جالس déjà وهاني غنعاودها، فهمتي؟ كتجيني no fucking sense. من انت؟ شكون انت باش تكون ضامن داك النهار فين غيتحقق لك داك ال plan اللي باغي دير، اللي باغي توصل ليه، الحلم انت اللي كتقول ليه حلم؟ Who are you؟ راه vraiment عرفتي، راه والله عرفتي، راه فاش كدورها شوف في دماغك، راه كتبدا تكون مع دماغك، راه انا راه ديال دابا، فهمتي؟ دابا انا راه ديال دابا ديال راسي، كتجيك في شكال كتقول انا علاش غادي دورتي واحد شوية تقول انا علاش غادي نطيح ونوض على داك ال plan، داك الحلم انت اللي كتقول عليه حلم، علاش انا ما نركزش على هاد الوقيته هادي ونحاول نوصل في هاد الوقيته. دابا انا هنا انا خالد هكا جالس في كرسي وكيتصنت موسيقى، لماذا؟ علاش ما نستمتعش بهاد اللحظة هادي؟ علاش انا ما نحسش بهاد اللحظة هادي وراني واصل فيها، فهمتي؟ انا واصل عايش الحياة وناجح، فهمتي؟ ناجح في هاد اللعيبة اللي كندير دابا، صادقة لي. علاش زعما علاش بنادم ما كيقولش بحال هكا، ما كيشرحش المشكلة بحال هكا، انك يحاول يوصل للبشر اللي راه ماشي ضروري تكون سعيد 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 وتعذب وتكون سعيد سعيد سعيد. لا، باش نقول حزين حزين، تكون حزين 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 وما حاملش حياته ومعذب ومكرفص وواكل الدق، وهذا غير حيت انت خدام على واحد ال plan، فهمتي؟ How is that؟ زعما شكون دابا غير يذوقني كما كيقولوا. عاد شكون كيقولها في المدن، ما عقلت، ما عرفت زعما من فئة من المدن اللي كيقولوا ذوقني. علاش ما توصلش في هاد اللحظة هادي؟ دابا أنا لحظي، علاش ما نوصلش دابا؟ علاش ضروري نكون حزين ونتعذب وناكل الدق باش أنني نسمي راسي في واحد النهار مستقبلي أنني وصلت ونجحت في الحياة؟ Vraiment هذا هو ال plan اللي كيخلي بعض الشباب وبعض الناس كيحسوا باللا معنى في الحياة، فهمتي؟ كيكون واصل داك ال plan وكيحس بالملل، فهمتي؟ الملل، حياته فيها ملل، ما فاهمش داك الملل منين جاي. How is that؟ كيفاش ال plan؟ كتشوف تسعي وكتقول باز، فهمتي؟ اي اللي ما متفقش معايا ولا بانت ليه الفكرة ما تخربيق، حاول غير تدورها في راسك. دابا انا هنا، انا الان، داك الماضي دابا انا بغيت نرجع للماضي، واش كاين الامكانية؟ Just دابا غير دوقني دابا، واش نقدر نرجع métaphysiquement انني نرجع للحظة passée، فهمتي؟ دابا يدوقني دابا، واش نقدر نولي انا دابا، واش نقدر نرجع طفل؟ ربما الا مت وعاود حييت مع واحد العائلة مستقبلية في 80 عام، ولا كانت وقعت هاد القصة ديال واحد، عرف واش حقيقية ولا لا، غير سمعتها، ديال واحد الشخص تزاد جوج مرات، كان كيقول، فهمتي؟ واحد القصة دابا نعاودها لكم في شي فيديو. هذه هي الطريقة الممكنة حاليا. اذا شنو بالك في هذا ال plan هذا؟ الا دورتيها في دماغك شو غادي تشوف انني عندي الحق ودغيا، فهمتي؟ وبزاف، فهمتي ال plan؟ وقول لي واش يمكن لي نزرب على راسي دابا ونهرب للمستقبل؟ دابا مثلا نفترضوا ان la chaîne ديالي مثلا من هنا 3 سنين غادي توصل 50,000 مشترك، واش دابا انا نقدر نوصل ل50,000 مشترك بواحد السربه الا مشيت الا حتى واحد ما عاونني ولا حتى واحد ما، فهمتي، ما يعني ما طراليش شي plan اللي خلاني نطلع دغيا؟ ولا مثلا نعطيو مثال اخر حسن ديال واش انا يمكن ليا دابا نوصل 30 عام وانا مازال في 20 واحد السرعة ونسافر عبر الزمن وصل، ولا انني نوصل واحد ال plan اللي مازال ما عنديش الامكانية انني نوصل ليه، فهمتي؟ انا على قد الحال وما قادرش نوصل داك ال plan. شنو هي الحكمة من هذا ال plan اللي قلت لكم دابا؟ هو انه بنادم، بعض الاشخاص الله يسمح ليهم، شنو كيديروا؟ كيركزوا على لحظات، كيركزوا على ديك اللحظة فاش غادي يفرح مستقبلا، فهمتي؟ وشحال من واحد كيتقول بعد، كنعرف قصص ديال وحدين كانوا غادي يكونوا اطباء، اشخاص كانوا يكونوا اطباء، قرا مسكين. واحد الفتاة وقيله اللي كنت سمعت بها واحد الخطره، كانت قرات واحد ال période من الزمان انك تقرا الطب. فاش سالات بحال قلتي العام التالي، كانت غادا واحد الخطرة انها تقاد شي وراق ديال باش صافي سالات ديك 7 سنين ديال الطب، صافي غادي تبدا سوق الشغل وتبدا العمل. وبدون واحد السبب مبدئي تعرضت لحادثة سير، فهمتي؟ كانوا في الحافلة وتعرضوا لحادثة السير ومشات ومات، الله يعاون، فهمتي؟ الله يرحمها. okay، شنو plan هادشي؟ انت دابا شوف معايا، دابا قول لي واش كاين واحد المعنى لذاك ال plan اللي طرالك، داك ال plan اللي، بلاتي، واش كاينه المعنى لديك 7 سنين اللي قرات من بعد ما مات؟ هذا سؤال جيد. واش كاين واحد المعنى لذاك ال plan؟ غيذوقني عاد شفت هي تقول ما والو، فهمتي؟ يعني ال plan ديالي انا اللي بغيت نقول لك هو عيش اللحظه، فهمتي؟ عيش اللحظة يعني focusي 100% في اللحظه. كدير شي plan motivé عليه، فهمتي؟ كتشوف راسك فيه، ولا شي plan ولا شي حاجة بغيت تبدا، شي projet، اي حاجة كتخليك سعيد، اي حاجة باغي كتحس بالشغف فيها، اي حاجة whatever. واخا ما نقدرش، ما عرفتش الصراحة بزاف الامثله، ما عرفتش. المهم تكون عندك الامكانية دير ديك الحاجة ديرها، فهمتي؟ يعني حيت اصلا البشر براسو تقول لي ديك اللعيبة ديال الواقع خفت من الناس ولا كذا يقولوا عليا كذا. الناس براسهم، تخيل معايا ديك اللحظة فاش غادي تموت، هل هناك من قد واش كاين شي واحد غادي يتفكرك من بعد ما تدوز عام؟ هذا سؤال اخر. لن يتفكرك الا اهلك، فهمتي؟ داركم والوالدة ديالك وهذا. يعني شنو خاصك تكون غادي بواحد المبدا في الحياة ديال واحد المبدا ديال واحد المبدا ديال I don't care، واحد المبدا ديال لا، واحد المبدا ديال I don't care و I care about myself. ما كنكرش البشر، ما كنعنيش بها على هو ديك اللعيبة ديال بحال قلتي زعما تكون égoïste وهذا، ولكن كنعني بها I don't care البنادم اشنو كيقول عليا وشنو اصلا ما كيعطيك حتى حاجه. يعني لماذا علاش نعمر به دماغي، فهمتي؟ ولا شي بنادم اللي ما غادي يزيدك فيه واحد القيمة ولا واحد whatever، فهمتي؟ يعني راه غادي تفهم الفكره، فهمتي؟ دوقني واحد الحاجة اللي باينه، عيش لنفسك، فهمتي؟ عيش لنفسك، هذا هو ال plan. هذا هو موضوعنا اليوم، على انك تعيش اللحظه. موضوع جميل جدا جدا جدا. حيت الصراحة عزيزي راه بنادم الناس غادي، فهمتي؟ ساهي ديال بصح. اش كنشوفو بزاف ديال الناس في الزنقة ما فرحانينش، كتشوفو مدبزي مع راسو، فهمتي؟ فهمتي؟ يعني كل واحد عنده واحد الضغوطات، واحد الصراعات ما عندهاش معنى من بعد الموت ديالو، فهمتي؟ باش غادي يموت واش كاين شي واحد يتفكر داكشي اللي كان كيدوز منه؟ No one، فهمتي؟ يعني الحياة راه واحد راه عبثية، فهمتي؟ عبثية لواحد الدرجة. So thanks for your time. نلتقي في الفيديو القادم. غاديش نتعطل واقيلا هاد المرة، غادي نديرو نهار الحد ولا الاثنين، المهم على حساب، فقط تكون واحد شوية الرغبة وصف، وإلا كان شي موضوع تقدروا تقترحوا عليا وصافي. هذا هو موضوعنا، نتمنى تكون فهمتي الفكرة. Just كي كنقول ديما، take it easy، حتى حاجة ما تستاهل، فهمتي؟ ديما فاش بغيت دير واحد تاخذ الحياة بجدية في واحد ال plan، شوف واش عندها معنى من بعد ما تموت، فهمتي؟ هادي زوينة اللعبة، هذا هو ال plan. So thanks for your time. See you in the next video ان شاء الله.